السلام عليكم حبوبات ديالي، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo ديالي. عرفتوا البنات، غبرت عليكم راه صافي 2 mois ما شفتكم، حيت vraiment البنات فين ما كيدخل هاد البرد هادي كنلعقها، فين ما كيدخل البرد تنلعقها. عرفتوا البنات، انا عندي حساسية الخايبة بزاف، une fois كيضربني البرد تنعيا ما كنشرب les antibiotiques، الثومه، هذاك الشريحه، زيت العود، والو يا البنات، حتى حاجة ما كتقضي فيا، حتى حاجه. كنعيا ما نشرب les antibiotiques، les paracétamol، الليمون، والو، عييت ما ناخذ هادشي. عرفتوا ما كتزاد تجهد عليا الكحبه بزاف كتجهد. ايوا داكشي علاش تنغبر عليكم البنات، حيت فين ما زعما تيدخل البرد صافي كنلعقها. ما عرفتوا البنات، تبدال خاصك تبدلي، خاصك هذا صافي كيديرني البرد. ايوا واش غنقول لكم، عرفتي ودابا قسما بالله باقي ما برات ليا الكحبه، مازال تنكحب والو، وما مشيت الحمام صافي خلاص كملتها. ايوا الحمد لله، والرواح الرواح الرواح. ايوا واش غادي ندير؟ ايوا البنات، اليوم مع فيديو جديد. اليوم اختي بغيت نشارك معكم واحد الوصفة غزاله يا البنات، ماشي غير وصفه، وصفات هما، حيت vraiment البنات عييت من ناكل داك الخبز والفرماج. عرفتي يوميا خبز فرماج كاشير، مرة كندير خبز مع الكاشير، مرة مع هذا مع ال confiture، مرة هادي، مرة مع العسل. عرفتي واخا هكاك طلع لي هادشي في راسي، قلت اش غادي ندير؟ غندير واحد الوصفة زوينة كنت كنديرها شحال هادي، بغيت نشاركها معاكم، ديال ال goûter. كدهني الخبيز بهاد الوصفة هادي غير بالزيتون البنات، وكتجي روعه ويا سلام ومفيدة يا البنات. ها نتوما 250 غرام ديال الزيتون، هذا الصفر هذا ياك، والفروماج ديروا اللي بغيتو، ال quantité اللي بغيتو، وضرسه ديال الثومه، غير دريس ديال الثومه، دريس واحد، والهريسه، الهريسه ديروا معلقه كبيرة ياكو، والربيع، الربيع كيف كتشوفوا الربيع، واخيرا الزعتر. وهذا الشيء كامل يا اختي غادي نخلطو في ال hachoir مع زيت العود. المهم انتم معايا. عرفتوا البنات، هاد الوصفة هذه كتجي غزاله وغتعجبكم. اللي كي ديما كيبقى ياخذ الكاشير ال confiture، بدلوا شوية وديروا هاد الوصفة، vraiment البنات غتعجبكم بزاف ومفيدة للصحه. يلا معايا ال préparation les filles. هانتوما غادي نبدا بالزيتون. هنا عندنا 250 غرام ديال الزيتون. 250 غرام. عندنا معلقه كبيرة ديال الهريسه تكون حمراء بحال هادي البنات. انا درت معلقه صغيرة صافي باش ما كنبغيش الحار بزاف البنات. فرماج الاحمر، دريس ديال الثومه، والربيع، ايوا هادشي اللي كاين البنات. دابا بقاو معايا غادي نطحن هادشي كله في ال hachoir. هانتوما كيف كتشوفوا، شوفوا كيفاش كيجي. تتدهنوا به هكا الخبز في الصباح ولا في ال goûter، vraiment البنات صحي وكيجي زوين، بلا ما تبقاو ديروا لولادكم هذاك ال confiture ما عرفتوه باش مصوب، هذا مصوب على حقه وطريقه في الدار، vraiment البنات كيجي زوين. ايوا دابا يلا معايا الوصفة الثانية ان شاء الله نوريكم ال goûter ديالي وقبلوا عليه. يلا les filles، دابا غادي ندوزو الوصفة الثانية. ها نتوما عندي هنايا 4 ديال البيضات، غنصوب لكم واحد الكيكه زوينة البنات ومفيدة. ها نتوما عندي هنا 4 ديال البيضات، عندي 3 ديال الكيسان ديال الدقيق، عندي كاس مع مرج ديال الزيت. وكاس مع مرج ديال سنيده، دانون vanille، وجوج معالق كبار ديال الخل، وقبيصه الملحه. وهنايا كيف كتشوفوا السر ديال هاد الوصفة البنات هو هاد الشيء هذا، هما المكسرات. عندي هنايا اللوز والكركاع مهرمش، شوفوا كيفاش كندير ليه. عرفتوا البنات vraiment اللوز والكركاع عندهم فوائد بزاف على الصحة ديالنا، خاصنا ضروري ناكلوهم. وهنا كيف كتشوفوا الزبيب، هذا الزبيب. وهنايا عندي 3 ديال الخمارات وعندي فانيا. يلا معايا ال préparation. على بركة الله غادي نبداو بالبيض هو الاول. مفيدة للصحة البنات هاد الكيكه هادي، انا كنديرها بزاف، كنديرها في ال goûter vraiment غزاله، وديروها حتى لوليداتكم غتعجبهم. اللي ما كيبغيش ياكل هكا اللوز والكركاع لا هما ديريه ليه في الكيكه. هنا عندنا كاس مع مرش ديال سنيده. انا البنات الكيكه ما كنبغيهاش حلوة بزاف، وانتم على حسب الرغبة ديالكم. الا كانت تعجبكم ومن الاحسن البنات نقصوا الحلاوة، ديروا كاس مع مرش ديال سنيده. صافي كنميلونجي مزيان باش بلا ما نبقى نبرزطكم البنات شوية ونتلاقى. لي في دابا غادي ندير كاس ديال الزيت، جوج معالق ديال الخل، قبيصه ديال الملح، دانون ديال ال vanille اللي بغيتو البنات. الا كان عندكم ديال البنان من الاحسن ديروا ديال البنان، ديال البنان كيعطي واحد النسمه زوينة. دابا غندير المكسرات عندي، ما عنديش كلشي، عندي غير معلقه. دابا غادي نديرو الدقيق، انا كيعجبوني المكسرات. عندنا هنايا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق. خميره الاخر. دابا غادي نزيد خميره. غادي نزيد دابا خميره. الكيكه ديالي دابا وجدات كيف كتشوفوا، كتجي هشيشه وبنينه البنات. نبغيكم تجربوها وترجعوا ليا الخبار. انا نقطع لكم un morceau باش تشوفوا كيفاش جات. ها انتم البنات شوفوا كيفاش جات مفشفشه وغزاله، ونبغيكم تجربوها وترجعوا ليا الخبر. ايوا هادشي اللي كاين حبوبات ديالي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. كنموت عليكم، مع السلامة.